ممكن لو اتجمعت او ظهرت او اتعاملت مع بعض او واحد منها اتعامل او ظهر يعمل لك بروبلم. من الاخر هو الترو ريزون، الحاجه الاساسيه الصحيحه اللي ممكن لو ظهرت تعمل لك المشكله. تمام. لما احنا نعمل eliminating للروت كوز، ايه اللي احنا هنكسبه؟ actually we will save time and money. ازاي؟ لما انت تقدر تعرف ايه هو الروت كوز لمشكله بروبلم عندك ايا كانت، لو كانت في الشغل او كانت في حياتك الشخصيه، هيحصل عندك ايه؟ المشكله دي لما تيجي تعمل لها روت كوز اناليسيس وتعرف ايه السبب الجذري وتحط لها كوركتيف اكشن، المشكله دي مش هتتكرر تاني. تاني حاجه عندنا في الصناعات او في الشغل بتاعنا في البيزنس بتاعنا، هيحصل عندنا عمليه ريديوسنج للري ورك، مش هيبقى انت عندك عمليه تكرار للورك تاني، او ريتست، او ان انت تعمل انسبكشن، او ان انت تعمل ريتست تاني، او ان انت تعمل تجارب تاني، اللي احنا كلها بنسميها البوست اوف بور كواليتي. احنا كده هنقدر نقلل البوست اوف بور كواليتي. الحاجه الثانيه اللي بنستفادها لما نعرف الروت كوز، ان احنا ممكن نعمل بريفنتيف اكشن او ابلاي بريفنتيف اكشن، والبريفنتيف اكشن ده هيمنع لك ان انت تظهر لك المشكله بنفس الطريقه في مكان تاني. رابع استفاده هنستفاد منها ان احنا هنقدر ان احنا نكومينيكيت الامبروفمنت اللي حصل. انت لما عندك مشكله وتستخدم عليها روت كوز اناليسيس وتقدر تعرف كوركتيف اكشنز وتمنعها من الانتقال، فده معناه ايه؟ معناه ان انت حصل عندك امبروفمنت. زي ما بنشوفنا في الايزو كده، هتلاقي حاطط الكوركتيف اكشن في الكلوز رقم 10 بتاع الامبروفمنت. الحاجه الاخيره ان الشركه هتقدر تمسك لونج تيرم بيرفورمانس اند بروفيت، لان خلاص البروبلم اللي كانت بتظهر عندها وكنا نشتغل عليها زمان لا ما بقتش تتكرر وخلاص حطينا عليها الكوركتيف بريفنتيف اكشن. فالروت كوز اناليسيس بيديك انكريز للبروفيت عن طريق الليس ريورك او الليس ريتست او الليس انسبكشنز او تقليل البوست اوف بور كواليتي. خلينا نشوف كده، هو احنا اصلا كنا بنشتغل على الابروتش زمان ازاي، او في معظم شركاتنا او معظم طريقتنا لما بتحصل عندنا مشكله بنبتدي ان احنا اول حاجه نعمل ايه؟ نكونتمينيت البروبلم، ان احنا نشوف نتعامل مع البروبلم دي ازاي، ونشوف نطبق عليها الكوركتيف الامبلمنتد immediate اكشن ازاي. لو انت عندك مشكله في شيبمنت، فاول حاجه ان انت بتبتدي تقول ايه؟ خلاص هعمل 100% انسبكشن للبرودكت، فانت بتعمل كده ايه؟ الايميديت اكشنز. ايه اللي هيحصل بعد كده؟ المشكله دي هتتكرر تاني، وهتبتدي ان احنا نحصل عندنا الخناقات العاديه اللي هو بنفضل نتخانق ونفضل نلوم الاشخاص، وده مش الابروتش الصح. خلينا نشوف الابروتش اللي المفروض ان احنا هنشتغل عليه. الابروتش اللي احنا هنشتغل عليه ان انت بعد ما تايدنتيفاي بروبلم هتشتغل عليه بايميديت اكشنز، هتعرف ايه هو الروت كوز للمشكله، ولما تعرف الروت كوز هتبتدي ان انت بسهوله جدا ان انت تحط الكوركتيف اكشنز، والكوركتيف اكشنز اللي انت هتحطه لما هتعمل عليه ابلاي المشكله بتاعتك مش هتحصل ومش هتتكرر تاني. لو احنا عندنا اكزامبلز البروسيس دي عمليه انتاجيه مثلا لاي برودكت، والبرودكت ده بيكون بروسيس A بروسيس B بروسيس C بروسيس D، وفي الاخر بيحصل الشيبمنت للكاستمرز. لو احنا عندنا ظهرت مشكله عند الكاستمرز والمشكله دي كانت ما بين البروسيس بي والبروسيس سي والبروسيس دي، وعن طريق الانفستيجيشنز لقينا ان المشكله ظهرت كانت في البروسيس بي، هي دي اللي كانت حصل فيها مشكله. يبقى معنى الكلام ان في مشكله حصلت اثناء البروسيس ما بين A وما بين B. لو انا ابلايد الكوركتيف اكشنز هنا في المرحله ما بين البروسيس A والبروسيس B، معنى كده ان مش هتظهر لي المشكله دي تاني وتمشي معانا البروسيس سموث، بروسيس A تطلع مظبوطه، الكوركتيف اكشنز اللي انا حطيته ما بين بروسيس A وبروسيس B عشان ما تظهرليش المشكله في بروسيس B اتحط مظبوط، بروسيس سي مشيت مظبوط، بروسيس دي مشيت مظبوط، البرودكت وصل للكاستمرز او السيرفيس وصل للكاستمر مظبوطه، فبالتالي ما ظهرش عندي المشكله دي فيه. طيب how to problem solving اي بروبلم عندك، اي مشكله عندك، وازاي ان انت عايز تشتغل عليها بالبروبلم سولفنج تكنيكس. بروبلم سولفنج تكنيكس هي عباره عن 8 ستيب. الاولانيه بتبتدي بايدنتيفاي بروبلم، ثاني حاجه الايدنتيفاي تيم، ثلاثه بتشتغل على الاميديت اكشن، اربعه روت كوزنج ان انت تعمل زي روت كوز، خمسه الكوركتيف الاكشنز بلان اللي انت بتشتغل عليها،
6 الكومبليت بلان ان انت تقفل الاكشنز اللي انت اتفقت عليها. 7 الفولو اب بلان ان انت تعمل فولوينج اب على الاكشنز عشان تقدر ان هي اتعملت مظبوط. 8 الفاليديشنز اللي انت تاكد ان الاكشنز اللي انت خدتها بعد ما اتقفلت فاليد. ستيب 1 اول حاجه الايدنتيفاي بروبلم. ايدنتيفاي بروبلم انت بتبتدي ان انت كلير ستيت ذا بروبلم تو ذا تيم تو سولف. انت بتعرف المشكله بكل تفاصيلها بكل كلام. اكتر حاجه مهمه جدا، اكتر حاجه مهمه في الروت كوز اناليسيس هو الايدنتيفاي ذا بروبلم، ان انت تعرف البروبلم ستيتمنت صح، ان انت تكتب البروبلم ستيتمنت صح وتكتبه مظبوط زي ما هو حصل. التيم لازم يكون كل التيم اللي شغال معاك في الانفستيجيشن لازم يكون فاهم كويس قوي ايه هو البروبلم ستيتمنت وايه هو كلام البروبلم وايه مشكله البروبلم عشان يفضل طول الوقت ريفير للبروبلم ستيتمنت. طب ايه الابروتش اللي انا اقدر بيه استخدمه عشان اعرف البروبلم ستيتمنت مظبوط او اكتب البروبلم ايدنتيفاي بروبلم او اعمل ستيب الاولانيه دي صح؟ في ابروتش معروف اسمه ال 5 واي تو اتش، هو عباره عن 7 اسئله. 5 واي، 5 بيبتدوا بحرف الدبليو واثنين بيبتدوا بحرف الاتش. ال 5 دبليو تو اتش 5 دبليو تو اتش بيبتدي هو انت بتعرف مين الانديفيدوالز اللي اشتغلوا معاك، الانديفيدوالز اللي ظاهرين معاك في في البروبلم، او مين الكاستمرز اللي افكتد بالبروبلم. تاني سؤال هو what the problem statement or define، يعني انت بتشرح ايه اللي حصل، ايه المشكله بالظبط، ايه اللي حصل. لو احنا بنتكلم في شيبنج برودكتس احنا بنتكلم في هو لو هنيجي نقول شيبنج برودكت مثلا، لو احنا نختار مثلا شركه اكس بنقول الفلاني مثلا في الشركه الفلاني هو شاب برودكت اللي اسمه زي مثلا للكاستمر اكس مش مظبوط، فده البروبلم ستيتمنت في حاله هو. وات الشيبمنت دي حصلت ازاي اثناء الشيفت، مثلا حصل 1 2 3 4 ادى ان احنا نشيب البرودكت الاكس ده غلط. الديت اند تايم اوف ديفلوبينج was identified، معناها ان انت تشرح امتى حصلت المشكله، في انهي شيفت، في انهي وقت، الساعه كام، مع في ناس جديده، ناس قديمه، في يوم كان اصلا اجازه، يوم كان حر زي مثلا كان امبارح، او يوم كان في انفايرمنت مش مظبوط. فانت ده مهم جدا لان ده ممكن يفرق معاك في الانفستيجيشن. وفين المكان اللي حصل فيه المشكله، المكان ده كان فين، هل كان جوه الفاسيلتيز، بره الفاسيلتيز، عند الكاستمرز، ولا فين. واي بتبتدي تشرح ايه العوامل المبدئيه اللي ممكن تكون اثرت على المشكله دي ان هي تظهر. هاو بتبتدي تشرح ايه مبدئيا كده ايه الكوزز اللي ممكن تكون، مش بقول كوزز لكن هي بتكون مبدئيا ايه الكوزز اللي ممكن تكون خلت المشكله دي بتحصل. وهاو ميني بتعرف قد ايه الحجم اللي حصل فيه البروبلم، يعني كام باتش، كام سايز، كام برودكت، قد ايه العدد، والفريكونسي بتاعت البروبلم، يعني المشكله دي بتتحرك من ديلي بيزز، بتتحرك من ويكلي بيزز، بتتحرك كل قد ايه. تاني حاجه الايدنتيفاي تيم، وانت بتعرف التيم بتاعك لازم تعرف في بعض المشاكل ما ينفعش تتحل باشخاص فرديه، بتتحل بمساعده تيم. فانت بتعرف تجيب التيم بتاعك كونسيست من دومين نوليدج اكسبرت، تجيب ناس عندها اكسبرت في البروبلم بتاعتك دي. لو هي البروبلم ليها علاقه بالشيبنت فانت تجيب ناس من اللور هاوس، تجيب ناس من الكواليتي كنترولز، هتجيب ناس من كواليتي اشورنس، هتجيب ناس من البرودكشنز، نونيد ان انت تجيب حد من المينتنس. فانت بتختار الناس على حسب البروبلم بتاعتك، هنشوف رقم 5 ان هي ممكن يحصل لها تشينج ان الممبر شيب دول تشينج. تاني حاجه ان انت تحاول تكون سمول جروب، يعني سمول جروب يعني من 4 ل 10 افراد كفايه جدا ان انت تشتغل على روت كوز اناليسيس. العدد الكبير مش هيبقى ليه لازمه، والعدد القليل مش هيديك الافكار المظبوطه. التيم لازم يكون empowered to change، يعني التيم عنده الباور، عنده القدره، عنده واخد الباور من المانجمنت ان هو يقدر يعمل تشينج للرول دي.
لازم نتعرف برضه مين هو التشامبيونز، مين القائد للروت كوز اناليسيس دي، عشان خاطر يقدر طول الوقت ان هو يعمل الديفاين بروبلم مظبوط، ان هو يجيب الناس على التراك من الروت كوزنج اناليسيس. واخر حاجه لسه قايلينها، الممبرشيب التيم از اولويز تشينجينج، على حسب البول اللي انت ممكن تغير التيم ومين الممبرز بتاعتك، حتى مش بيبقى عدد ثابت او ناس ثابته هي اللي بتظهر معاك كل مره، بالعكس انت ممكن تغير في التيم. لسه ستيل في الستيب 2 في الديفاينج الثيم، احنا بنعرف التيم وبنعرف له الرولز والريسبونسبيلتيز، ايه الرولز والريسبونسبيلتيز لكل واحد، الراجل الشامبيونز ده له ايه، الراجل الممبرز ده له ايه الرولز والريسبونسبيلتيز بتاعته اللي هيشتغل عليها. تاني حاجه identify external customer need، عرف له مين الاكسترنال كاستمرز اللي عنده وايه النيدز بتاعتهم والاكسبكتيشنز اللي منتظرينهم. ثالث حاجه انت بتعرف مين الانترنال كاستمرز اللي عندك وايه هم النيدز والاكسبكتيشنز بتاعتهم. بتعرف له الاوبجكتيفز وايه الاوتبوت المنتظر، بتعرف له الاوبجكتيفز، ايه الاوبجكتيفز اللي احنا منتظرينها من الورك شوب اللي احنا بنعملها دي، ايه اللي احنا منتظرين ان احنا نعرف. الانبوتس كلها لازم تكون شيرد مع التيم ممبرز كلهم. اخر حاجه ان انت تعرف مكان يكون مناسب للاجتماعات او للروت كوزنج اناليسيس ده، من المفضل ان هو يكون مكان قريب من الورك بليس، يعني سهل ان انت توصل له، يعني عشان الناس ما تتاخرش عليك. الحاجه الثانيه يكون فيها البي نوعيه من انواع الهدوء، ما يبقاش فيه حد ممكن يجي يعمل انتربشن. طيب احنا عندنا مشكله حصلت، حقيقه مثلا حصلت جوه البيت او حاجه، فانت اول حاجه بتشتغل عليها بتعمل ايه؟ بتعمل immediate actions. immediate actions اللي هو ايه؟ ان انت اول حاجه بتعملها بتوقف في الحقيقه دي قبل اي حاجه. ده اللي احنا بنسميه immediate action. immediate actions ما بيحلش المشكله، immediate action بس بيكونتين ذا بروبلم. يقدر انت ممكن يكون كوستلي قوي، لكن هو مضطرين ليه لان هو عشان يقدر يعمل كونتينين للبروبلم. في بعض في الصناعات بتاعتنا هتلاقي معظم الحاجات اللي ليها علاقه بالايميديت اكشن، هتلاقي مثلا ممكن تعمل 100% سورتنج اوف بارتس، ممكن مثلا تعمل 100% سورتنج اوف بارتس، ان انت تشيك على البرودكت كله 100%، او تعمل انسبكشن قبل الشيبمنت، وبعد ما البرودكت خد ريليز اصلا في الوير هاوس وهو جاهز للشيبمنت، انت بدات ان انت تعمل له كمان 100% انسبكشن، او انت تعمل ريورك للبرودكتس كلها، او انت تعمل ريكول للبرودكت من السوق، انت وديتها خلاص للسوق فبدات ان انت تراجعها من عند الكاست. كل دول اسمهم ايه؟ اسمهم immediate actions، وده مش corrective actions ولا حاجه، ده immediate actions. هتلاقي ان immediate actions ده حاجه temporary انت بتستخدمها عقبال ما توصل للcorrective actions بتاعتك، ممكن تكون حاجه very costly بس still very necessary. immediate actions برضه لازم يتعمل له verifications، يعني لازم نتاكد ان هو still effective، ان هو عمل الافكتفنس بتاعه مظبوط. هو طيب مثلا انا في صناعه بتاعتي انا انتجت برودكتس، والبرودكت بتاعي ده بعد ما خرج السوق لقينا ان احنا عندنا فيه مايكرو كونتامينيشنز، او في حد جه اشتكى ان فيه مثلا فيزيكال بارتس او حاجه. فاول حاجه انت بتعملها ايه؟ ان انت تكونتين ذا بروبلم عشان ما الكومبلينز ما تنتشرش قوي، بتعمل حاجه اسمها ريكول. الريكول ده اللي هو ان انت بتبتدي تسترجع كل البضاعه بتاعتك من الكاست من السوق، وده زي ما قلنا هيبقى حاجه فيري كوست، وبعد ما هيجي لك هتعمل له ريورك او كده، فانت ده لازم بس ده لسه ان انت تشتغل عليه، انت كده ما اشتغلتش على الكوركتيف اكشن بتاعك. هتلاقي الموضوع ده فيري كوستلي، يعني مكلفه جدا، لكن هو مهم جدا عشان تقدر تكونتين البروبلم بتاعتك. الحاجه الاخيره ان انت لازم تفيريفاي ان انت الريكول بتاعك ده تم مظبوط واتعمل على كل البرودكتس، يعني انت خرجت مثلا 1000 قطعه، عباره ال 1000 قطعه خلاص رجعوا، او على الاقل استهلك منهم 2 3، فانت عارف يستهلكوا عند فلان، عند الاسامي الفلانيه او التجار الفلانيين دول عشان تقدر ترجع لهم تاني. الروت كوز احنا مش هنتكلم عشان الدنيا صيام وكده، مش هنتكلم ان ديتيلز في كل التكنيكس، احنا هناخد اثنين بس تكنيكس كده من الروت كوزنج اناليسيس بنتكلم عليهم، الكوز اند افكتيف دايجرام او اللي بيسموه الفيش بول. الكوز اند افكتيف دايجرام ده حاجه جرافيكلي، شكلها جرافيكلي، بتستخدم عشان تقدر ان انت ترتب افكارك من ناحيه الكوزز اللي تقضي لمشكله ما. لو انت عندك مشكله ما تبتدي ان انت ترتب الافكار، بس انت
هحطها لك في صوره كاتيجوريز والكوزز في الكاتيجوريز، تقدر ان انت تشتغل عليها كويس وتطلع احسن اوتبوت. هنشوف ده هيتعمل ازاي. الستبس اللي انت بتشتغل عليها، اول حاجه ان انت define the issue or problem clearly. يبقى انت لازم تعرف البروبلم بتاعتك مظبوط زي ما احنا اتفقنا في الستيب رقم 1 ان هي الايدنتيفايد بروبلم بال 5 W 2 H. بتعرف البروبلم ستيتمنت بتاعتك مظبوط. تاني حاجه decide on what causes of observations issue or problems. ان انت تحط الكاتيجوريز بتاعتك اللي انت هتشتغل عليها، اذا كانت مان، ماشين، ماتيريال، ميثودز، ميجرمنت. انت بتختار الكاتيجوريز اللي انت محتاج ان انت تشتغل عليها. اشهر حاجه ال 5 ام اللي بيشتغلوا عليها في الصناعه، لكن في بعض الوورد ممكن تغير في الكاتيجوريز دي زي ما انت عايز. ثالث ستيب بعد ما بتخلص ان انت تعرف الكاتيجوريز دي، بتبتدي تعمل برين ستورمنج مع التيم على فور اتش كاتيجوريز ايه الكوز اللي ممكن تؤدي للمشكله دي، ايه البروبلم اللي بيؤدي للمشكله دي. زي مثلا احنا قلنا حطينا كاتيجوريز بيبل او مان، فممكن نقول ان المان نوت كواليفايد او مان نوت تريند او مان نوت اوير. فدي ايه ده الكوزز اللي تحت الكاتيجوري بتاعت المان. تكتب الايديا دي وانت افكت دايجرام عشان تبقى الشكل جرافيكالي شبه اللي احنا شايفينه ده الشكل. هنا بنستخدم الفايف ام، هنا بنسجل الافكت ده انت بتكتب في قلبيه الجزء البروبلم بتاعتك، البروبلم ستيتمنت بتكتبه هنا. دي هنا المشكله. وبنقول ان الكاتيجوريز دي اللي هي المين والماتيريال والايكويبمنت والبيبل والانفايرمنت، هم دول الكاتيجوريز الكوزز اللي هشتغل عليها. تحت كل واحده من دول بتبتدي تحط ايه الكوزز اللي تحت كل كاتيجوري من دول. زي مثلا البروبلم كانت اسمها شيبنج، ان احنا دلوقتي هيبقى عندنا شيبنج بروبلمز، ان احنا بنشيب برودكتس غلط. ففي الميثود هو حاطط ليت اوف ديسباتش يعني الحاجه اتاخرت في الريليز بتاعها، او ان هي تاخد الافراج بتاعها، او شيبنج ديلي، او انها اتاخرت في الشيبنج وقت الشيبنج، او حصل سبيلج يعني حصل يعني كونتامينيشنز مثلا على البرودكت او كده. فابتدي ان انت هو حط تحت كل كاتيجوريز من دول ايه الكوزز اللي ممكن تكون مش مظبوطه. البيبل حط الدرايفر، وايه في الدرايفر يعني ماله الدرايفر، فبيبتدي ان هو يحط الشكل التاني ده ان هو سهم طالع من السهم بتاع الاتيتيود اللي هو الدرايفر اتيتيود. او هنا الديسباتشر اللي هو الراجل اللي هو بيشيب برودكت، قال لك ان هو ممكن ايه في الديسباتشر، هو بيقول لك رونج دايركشن، يعني اختار رونج دايركشن. وبتبتدي ان انت تحط ده، فبتظهر عندك كميه كوزز كتير جدا. شوف الشكل ده، تخيل الشكل ده بعد ما كل كاتيجوريز انت بتحط كل البوسيبل كوزز، انت بتحط كل كوز الموجود، فتخيل الشكل ده بيبقى قد ايه كبير زي ما احنا شايفين كده، جاب ليه بروبلمز كتيره، فقد ايه روت كوزنج كتيره، مش روت كوز واحد بس. طيب انا بعد ما كملت الشكل بتاعي وحطيت الروت كوزز بتاعي، ببتدي ارانك موست لايكليهود، ببتدي رانك ان انا اخد راي التيم بتاعي. ايه يا جماعه، طيب احنا يا جماعه دي كلها روت كوزنج، دي ايه الاكثر حاجه ممكن تكون السبب في المشكله؟ فبتبتدي نعمل فوتنج بقى، دي 1 2 3 4 5، بتبتدي ترتبهم وتقول ان هم دول اللي هشتغل عليهم. واشتغل عليهم من ناحيه الاهميه، من ناحيه اللايكليهود او من ناحيه السيفيريتي بتاعتهم زي ما انت تختار. تاني تكنيكس هنتكلم عنه هو البرين ستورمنج. البرين ستورمنج ما ينفعش يكون غير في جروب، غير عن طريق جروب، فلازم ان انت تجمع جروب اوف بيبل. وده بيعتمد نجاح البرين ستورمنج معتمد على الليدر، معتمد على البيبلز اللي انت اخترتهم. طيب في شويه رولز كده واحنا شغالين هنشوفها، واحنا في شويه رولز البرين ستورمنج لازم تكون موجود. اول حاجه مفيش ايديا كريزي، يعني ما تعترضش على حد. لو انت تيم ليدرز دلوقتي عشان تعمل برين ستورمنج وجمعت التيم بتاعك، بتبتدي ان انت تقول للتيم بتاعك يا جماعه انا عندي المشكله الفلانيه، ايه هو الروت كوز بتاعها او انتوا ايه الحل بتاعها. خلي الناس تدي الافكار، ويا ريت تبتدي لو حد عايز يكتب نوتس بس يا جماعه الكلام اللي انا بقوله ممكن ما يكونش في السلايد. يا ريت تبتدي بالجريدز اللي هم الاقل، الناس اللي هم اقل، بعد كده الناس الاعلى في الليفل.
عشان ما يكونش مثلا المدير قاعد وواحد من التيم بتاعه قاعد، فلو انت سالت المدير فهو هيجي يقول لك ايه؟ هيقول الحل الفلاني. فممكن الراجل اللي تحت المدير ده عنده الحل افضل من كده، بس عشان مديره مش هيقول الحل ده ويخاف ان هو يتكلم، فانت بتخلي الناس اللي اقل هي تتكلم وتقول الحل بتاعها. ومفيش لو حد قال لك اي حاجه والحاجه دي فكره مش مظبوطه او مش كويسه، ما تبينش اي ايموشن يقول ان هي فكره مش كويسه، بالعكس اكتب الكلام ده كله وتسجل الفكره اللي هو قالها. خلي الناس تحس ان هي ممكن تقول اي افكار ايا كانت، ما تقفش، ما تخليش الناس تبقى خايفه تقول فكره مش مظبوطه بسبب اعتراضاتك، او فانت بتسجل بس، انت قاعد هنا تسمع ايه الفكره تكتبها زي ما هي بتتقال بالظبط. البرين ستورمنج بيعتمد على الكوانتيتيز اكتر من الكواليتي، بيعتمد على عدد الافكار اكتر من جودتها. بعد ما سجلت كل حاجه وكل الافكار اتسجلت واتحطت على الداشبورد قدام الناس والناس شايفه الافكار اللي هي اتقالت كلها، بتدي للناس مثلا 10 مينتس او 5 مينتس بيحصل فيهم عمليه حاجه اسمها الانكوبيشنز، اللي هو الناس بتبتدي تفكر في الافكار كلها اللي اتقالت واتشرحت قدامها. في الفتره دي بيبتدوا عقلهم يجمع ايه هي انسب فكره. بعد كده تجهز التيم تاني بعد ال 10 و 10 minutes او 5 minutes اللي انت اديتهم بريك، تبتدي تجهز تاني التيم وتقول لهم يا جماعه والله انتوا ايه رايكم، وتبتدي ان انت تعمل فوتنج على الروت كوزنج اللي اتقال او الكوركتيف اكشن اللي اتقال، وتبتدي ان انت تشتغل ايه رقم واحد، ايه رقم اثنين، ايه رقم ثلاثه، ايه رقم اربعه. قبل ما نتنقل للكوركتيف اكشنز، طبعا في ثانيه للروت كوزنج احنا ما حبيناش نذكر تفاصيلها، قلنا بس نشتغل على اكتر حاجتين يعني الناس ناسياهم يعني او ما بيشتغلوش عليهم قوي في الشركات، ما بيشتغلوش عليهم قوي. اكتر حاجه بتدينا شويه افكار طبعا في 5 واي. الفايف واي سريعه كده، الفايف واي بتسال لما بتظهر عندك بروبلم تفضل تسال ليه حصلت ليه حصلت ليه حصل لحد ما توصل للمرحله اللي ما فيش بعدها ليه، يعني ما فيش ليه، هي مش 5 ولا حاجه، هي ممكن تكون 6 ممكن تكون 7 ممكن تكون 3 على حسب، بس المهم ان انت توصل في اخر واي ان ما فيش ليه، والاخر واي دي ما فيش ليه ده بيبقى هو ده الروت كوز اللي انت بتشتغل عليه. اكشولي ينفع في البرين ستورمنج في الافكار اللي احنا شفناها، الروت كوزنج اللي احنا شفناها، اللي هي الكوزز اللي احنا طلعناها دي كلها، ينفع لكل واحده من دول ان انت تشتغل عليها واي واي اناليسيس وتطلع ايه هو الواي واي اناليسيس لكل واحده. يعني زي مثلا شيرنج ديلي هتعمل لها واي واي اناليسيس لوحدها، ستريتش تعمل لها واي واي اناليسيس لوحدها، ساعتها هتبقى عملت روت كوزنج بيرفكت، وتقدر بعدها تحط الكوركتيف اكشنز الستيب 5 المظبوطه. احنا بعد ما عرفنا البروبلم وكسرنا التيم وعملنا روت كوزنج اناليسيس وطورنا الكوزز، احنا كده حلينا المشكله، والمشكله تعتبر 90% خلاص اتحلت. ليه؟ لان انا دلوقتي بقى معايا وعارف المشكله فين، بقى سهل قوي ان انا احط الكوركتيف اكشنز او الاكشنز اللي انا المفروض ان انا احطه عشان امنع المشكله دي. الاكشنز لازم وانت بتعرفه تكتب ايه هو الديتيلز، ايه الاكشنز ده، what actions will be taken to eliminate the ايه الاكشنز اللي انت هتاخده، ايه الديتيلز اللي انت هتاخده بالظبط. بعد كده مين المسؤول عن الاكشنز ده، مين الاونر، وامتى هيكمل وامتى الاكشن ده هيخلص وتمام. وازاي ان انت تتاكد من الافكتفنس بتاع كوركتيف اكشنز، عشان حته من الناس نسيها بعد ما الاكشنز اتقفلت في الاكشن بلان فانت خدت ضمن بس انت مش متاكد ان هي افكتيف ولا لا، فانت تحدد ايه الطريقه اللي انت هتتاكد بيها ان الاكشنز بتاعتك افكتيف. ستيب رقم 6 انت ستيب رقم 6 بعد كده بتفولو اب على الاكشن بلان، اللي الاكشنز اللي انت حطيتها بين الروت كوز، بتقول مين اللي هيشتغل عليها، هيشتغل عليها قد ايه، والكرايتيريا اللي تقول ان هو خلاص قفل الاكشن بتاعته، الاكشن بتاعته ضمنه تمام. ده الفولوينج اب. بعد كده بيحصل عندك الفاليديشن ستيب رقم 8، اخر ستيب اللي انت بتعمل فاليديت للاكشن بتاعتك. لو انت مثلا المشكله بتاعتك دي كانت بتظهر بمعدل مره 5 مرات في الشهر، ولما انت خدت كوركتيف اكشن بدات تظهر معاك 3 مرات او مرتين في الشهر، فهنا الاكشن اللي انت خدته افكتيف لان البروبلم عندك
قلت ما زادتش او ما زادتش زي ما هي، لا ده المشكله بدات عندك تزداد. ده الفاليديت اللي انت هتعمله. اخر حاجه ان انت تعمل سيلبريتنج للتيم، ان انت تقدر تسليبريت مع التيم. يا جماعه احنا خلاص سكسسفولي عملنا انفولفمنت في الكومباني بتاعتنا، وعملنا انفولفمنت في البروبلم بتاعتنا، بقت مش هتتكرر تاني. احنا خدنا الكوركتيف اكشنز مظبوط، وبعد ما خدنا كوركتيف اكشن نفذناه وعملنا فولو اب عليه، عملنا فاليديشن عليه، والمشكله هي بالارقام بدات تقل، بقت ميجربل، بدات ان انت تشوف البروبلم بتاعتك ما بتتكررش. شكرا. معلش انا عارف ان الوقت في غضب الدنيا صيام، حبيت بس ان انا اكون سريع شويه في الحاجه واخد التيبس المهمه بس اللي الناس ناسيها، يعني هفكركم بيها. ولو في حد عنده اسئله ممكن انتظركم في الكوميونيكيتنج بس. شاكرين جدا يا باشمهندس عمرو، احنا مستنيين لو حد عايز يبعت اي اسئله خلال ال5 دقايق دول او ال10 دقايق دول، بس لسه ما في، لسه مفيش معلش. حد بعت قال اي حاجه خالص. تمام اوكي. معلش كان في حد كان طلب ان انا اتكلم عربي شويه، انا مش عارف، معلش انا ما شفتهاش قبل ما ابتدي شرح، بس يعني انا كنت حاولت ان انا اترجم وانا بتكلم كتير، فلو في حاجه مش مظبوطه بس لو حد عايز يسال عن كلمه مثلا معنى كلمه او معنى مصطلح او حاجه يقول لي وانا قاعد شويه. انا هبعت دلوقتي. في حد بيقول هي ايه خاصه كانت المشكله بالفيش بون اناليسيس؟ مش فاهم هو عايز يقول ايه بالظبط. ممكن يعيد تاني بس كده. مش عارف، هو كاتب في الشات اهو خاص باي مشكله، مش عارف مهما فيش بون اناليسيس هو اللي كان. انا مش فاهم يا استاذ عبد الله الطريقه اللي انت كاتب بيها، معلش لو تقدر توضح لنا الدنيا اكتر شويه، لان انا مش عارف اقراها قوي. بيسالوك باشمهندس عمرو لو حضرتك ممكن تعمل الباوربوينت دي از بي دي اف وننزلها بقى على ينفع تمام. على الجروب، على الجروب على التليجرام. تمام جدا، تمام جدا. تمام حاضر. انا عبد الله كده، انا متهيألي فهمت السؤال. انت بتسال الفيش بون اناليسيس ده ينفع لاي مشكله او اي نوعيات من انواع المشاكل؟ ينفع لاي حاجه، زي ما قلت لك ان في الفيش بون اناليسيس بعد ما انت بتعرف البروبلم انت بتقسم الكاتيجوريز بتاعتك اللي ممكن تكون بتؤدي للمشكله. زي ما قلت لك هو في الصناعات وفي في في الانتاجيات او في المتعارف عليه ان احنا بنشتغل على المان والماشين والميثود والماتيريال والاكويبمنت والميجرمنت. دول العوامل والانفايرمنت كمان. دول العوامل اللي ممكن تؤدي المشكله. من تحت كل كاتيجوري انت بتبتدي تعرف ايه اللي ممكن يكون سبب المشكله. يعني سي مثلا لو انا دلوقتي بقول ان انا مش عارف اخد قرار ان انا اخس، فانا دي مشكله من المشاكل، فانا عايز ان انا اقسمها بالكاتيجوري دي. فانا هقول المان ان انا مش لاقي مثلا دكتور مناسب كواليفايد انف، او ان انا مش لاقي مستشفى مش عارف مناسبه انف. لو في الميثود بس انا ما عنديش التايم الكافي ان انا اروح جيم او كده. في الماتيريال مثلا نوعيه الاكل اللي انا باكلها بتبقى دهنيه او فيها اي حاجه من الحاجات اللي فهو كده ده اللي انا قصدي عليه. في استاذ عبد الله بيقول لك حضرتك قلت ان احنا ممكن نستخدم الفايف وايز في التحليل الخاص بالفيش بون، ممكن مثال توضيحي كده عشان الجزئيه دي ممتازه؟
طيب احنا دلوقتي لو احنا قلنا الكاتيجوريز بتاعتنا كانت البيبول، وقلنا دلوقتي البيبول اخترنا في قلبيها ان الراجل نوت تريند، يعني مثلا العامل اللي عند الشيبمنت دي مثلا مش مدرب. تبتدي حضرتك بقى تاخد العامل مش مدرب دي از كوز وتعمل لها واي اناليسيس. ازاي؟ تقول ليه العامل مش مدرب؟ لا والله لا، ده احنا ما عندناش طريقه تدريب، او الراجل ده اتدرب من سنتين ثلاثه ومفيش ميثودز مثلا باشمهندس تدربه. هو ممكن بيقول لحضرتك الجزئية دي ممكن تبقى المثال بتاعها في البرزنتيشن؟ هو تقريبا عايز اه، المثال بتاع البرزنتيشن. او المثال بتاع البرزنتيشن اه يعني. كده. يعني ثانيه واحده. طيب ماشي، يعني مثلا هنا مثلا في الميثود وناخد السبيلج ده، ناخد عليه مثلا واي اناليسيس. فالسبيلج دي مثلا هو سبيلج حصل على البرودكت، فانت تبتدي تعمل عليه واي اناليسيس. ليه حصل السبيلج دي؟ والله حصل نتيجه مثلا ان الفاير فايتنج، المواسير بتاعت الحريق مثلا في قلبها ليكج. طب ليه حصل فيها ليكج؟ اللي ما حصلش عليها صيانه لمده مثلا من اسبوعين. ليه ما حصلش عليها صيانه من اسبوعين؟ مثلا ما فيش بريفنتيف مينتنس في الفتره دي، او شركه البريفنتيف مينتنس ما بتعملش شغلها. ذا سيم، يعني ده اللي انا قصدي فيه، ان في كل روت كوزنج من دول تبتدي ان انت تخش ديبلي في واي بتاعته، فيطلع لك منه ايه هو الروت كوزنج بتاعه. مش عارف انا كده وضحت لك يا عبد الله ولا لسه شويه؟ تمام، ماشي. في يا جماعة حد حابب يسأل أي سؤال تاني خاص بمحاضرة الروت كوز أناليسيس؟ سؤال أخير، اتفضل. لو أنا عندي أكتر من سبب كده بشتغل على كلهم ولا محدد الأولوية؟ لا معلش انا ما شفتش السؤال. دول لو أنا عندي أكتر من سبب، لو أنا في عندي ظهر عندي كذا سبب، بشتغل عليهم اه، كلهم ولا بحدد الأولوية؟ طبعا بتحدد الاولويه عن طريق ان انت تشوف مثلا الموست لايكلي اللي هو بيتكرر عندك كتير من ناحيه التكراريه، او الاكثر خطوره عندك من الموست سيفيرتي. زي ما احنا عارفين في الريسك اناليسيس، كان في محاضره للريسك ان انت بتعمل الريسك بتاعتك ايه، ارقام بتقول ده عندك كريتيكال، ده عندك اقوى، ده عندك مش عارف ايه. بتبتدي ان انت ترتبها بالاولويات، ما تشتغلش عليهم كلهم، طبعا تشتغل عليهم بالاولويات.